ده؟ بقول لك ايه، هم واخدينه على اخوانا وكانوا كتير برضه. ازاي يعني دلوقتي مش عارف تاخد لك تاخد حقك وانت معاك، ما بالك بقى بعد 5 شهور 6 شهور؟ بقول لك انا اتخذت على اخوانا، بس لو اتعرضت للموقف ده تاني هتاخدك اي حد. انا دلوقتي لسه مقدم امبارح في الجيم امبارح بالليل. هتعرف تاخد حقك؟ هاخد اي حد. هي حلوه يا جميل. I love you. والقمر بيطلع بالنهار ولا ايه؟ ايه يا جميل؟ وانت قاعد ساكت ليه؟ بس الاشكال ده انا عارف اتصرف معاه كويس ازاي. هو اللي جنى على نفسه. اتفضل لما نشوف هتعمل بتقول عايز انت ايه بقى؟ هو انت شايفها ماشيه مع خروف؟ خروف. يعني انت شايف ليه قاعده مع عيل صغير؟ ايوه عيل صغير. بس هو وحش قوي. هو اللي قال. يبسط